ما تحصل لكم مشكلة انتوا مترسين البلد يا اخي، كل ما تحصل لكم مشكلة مولعين فينا الاساتكه، مالين صدورنا دي دخاخين يا اخي. هسه زي ده ذنبه شنو يا اخي؟ ذنبه شنو يا اخي؟ مما جيت هو خلاص كل مشكلة عاملين لنا فيها دل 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 بومبال، لغاية هسه جابت لها دل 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 يا اخي. يعني من فوق الترابيزة شلتوها خطيتها تحت الترابيزة. يعني هسه انتوا بقيتوا انتوا الفرصة. يعني مع الائتلاف ده يعني موعودين بالكشف. تحيا الفرصة وتحيا الفرصة. تحيا الفرصة وتحيا الفرصة. لغاية ما الناس يخلوا عنصريتهم انا بخلي عنصرية بتاعتي. طيب الجيش ما عندها راي؟ ما كنا ما شفنا، انا ما شفتها. انت هبشتني في اللحم الحي. هبشتك؟ الكرتونه دي مشت وين صحيح؟ انا لانه ما يعني انا لي 3 يوم ما اكلت حاجة. انا ما اكلنا والله. عشان انا بحترمك دي حليلي ولا حبه. شنو؟ اسمح لي يا راجل. نعم يا اخو. شفت انا شايفاك تبلبس وتتنحنح ببدلتك العفنه اللي انا ما دايرها من الصباح دي. حقت جابوها ولا لا يعني تعال هنا. يعني انت قصدك تخرب لنا مشوارنا ده صح؟ سرقتنا احنا عملنا عرسنا بالواد ولا الكلام ده. ايش الرز؟ في غضب الله. العدس في غضب الله. مشروع الجديد في غضب الله. المدبغه في غضب الله. السكة حديد في غضب الله. وصل كسله الحسرو في غضب الله. وصل كسله في غضب الله. مصنع كريمة في غضب الله. البامبرز في غضب الله. البامبرز ساكن لولدي يا اخي ان شاء الله بامبرصايه واحدة. ولدي هنا لولدي بامبرز غضب الله. ولدي ولا البامبرز؟ الاثنين في غضب الله. الاثنين في غضب الله. لا حول ولا قوة. لا اله الا الله. نحن كزريان نلحم الحديد وهو ساخن والشمس في كبد السماء. نحن كزريان، نحن كزريان ندخل التوريت في الفرن ونخرج منه. الله اكبر يا فداي، ارفع يدك فوق. الله اكبر يا فداي، الله اكبر يا فداي. بقتل الناس ولسه هو بقول الله اكبر. إيه زول شال سلاح بقول الله اكبر. بقتل الناس ولسه هو بقول الله اكبر. قلبتوها كله دم والناس دي عايشه في ظروف وشايله هم. يا اخوانا مستفيد منو؟ يا اخوانا مستفيد منو؟ الناس ده بيموتوا ساكت.